بالله لحظة يا جماعه، بالله اسمعوني يا ودي، اسمعوني، راهو techniquement الحكاية ولا تخوف يا ودي. كان باش نسكتوا لهم ماناش باش نلقاو حل معاهم يا ودي. ما تستغربش تراسينا الكل هاربين للسعودية نوليو نعيشوا غادي. ورحمة تمي سجيعة، الكلكم غلطين يا ودي. قلكم حاجة، الكل من المولدي، الكل من المولدي. ياك المولدي حيث يطيش في حكاك السردينة وقشر الدلاع وحكاك الطماطم وال poubelle اللي يطيش فيها قدام الخزنة، هيك هي اللي تعمل في الناموس. الكل من المولدي، لازم نلقاو حل للمولدي ومن بعد نلقاو حل للناموس. هاي اسمعني جاي يا حمادي وصلي على النبي، وانت حاجة تلصقها في المولدي واش تمدخلني ناكل شيء حتى من الناموس وخينا واللي جبته. اسمعني واش نحكي معاكم بصراحة، خي الناموس اللي قاعد يدور في البلاد تو راهو خي كل مندس. نقول لكم حاجة نعرفوا خي الناموس اللي قاعد يدور كل ما العهد البيت كل ارسدي الناموس. نعطيكم على حد سواه، هكايا حدث صار الاسبوع اللي فات، نارقد وماد يديا كي ظل نارقدنا ولا مراة وخي وينقزوا عليه زوز ناموسات جوعايد، قسما بالله انا نسمع فيهم بعيني تقول لها قدمي قدمي، راهو هذا كان قبل معارض ومجمع اللي خرجوا قالوا دجاج البن علي. شي نجم يكون الناموس هذا؟ كان ارسدي مندس اخي. تي اسمعني، تي عندي ولد حومتي الجمعة اللي فاتت قتل ناموسه، جاتو 100 ناموسه في داره متظاهرين، قالوا كيفاش قتلت؟ يا اخي حتى انتو زادنا قسما بالله ولامس ولامس الصباح بن عمي ستموني قتل اللاموس، قتل اللاموس هاكا خي توا مرمي عدو محكمة عسكرية قالوا كيفاش تقتل؟ تي bien sûr يا مولدي، تخسيبها سهلة تشبيك، عندهم منظمة وطنية للمناهضه التعذيب وقتل الناموس، تخسيبه سهل انت تشبيك في وقت الحرية والديمقراطية تو حتى من الناموس والقبائل فين. ها ودي استنوا جاي مش غادي المشكل، مش حتى في فلوتوكس، لكن فلوتوكس ده تتفشفش عليه قسما نفشفش عليه وهي ظالة زيت لي يديها الفوق تعمل لي زيد نزيد اني خارجه النصر. شبيك يحسبوه برفع؟ يا ودي الحل الوحيد تعملوا كيف انا كل يوم مروح نبدا عامل ناموسه، الناموسه اللي تغلط تمص لي من دمي في بلاصة ما تولي تقرص تولي تماوق. يا جماعة برص حنينا لحظة يا ولدي، خلينا نحكوا logique، خلينا نحكوا شوية logique بالرسمي. تو تحبوا الناموس ما يجيش؟ كيف ما يجيش؟ فسروا لي كيف الناموس ما يجيش. bien sûr يجي الناموس ما يديروا الحدود وال frontières على ال quatre faces محلولة ولا الحومه، bien sûr الناموس يجي، سكروا الحدود وما عادش يجي. يا جماعة بالله لحظة لحظة لحظة، لعنه الله عليكم، لعنه الله عليكم، عاملين مشكلة على الناموس، عاملين مشكلة على الناموس. انا 43 سنة وانا قاعد نقاسي في الجرذان وانتم حايرين في طرف ناموس على مده اسبوع ولا اسبوعين، والله العظيم والحل موجود وكويس. يعني كيف ما يقولوا نعمل chantage، نعمل échange، انا نعطيكم الجرذان، خذوا الجرذان يعني الليبية واعطوني الناموس، وهكذا معاي يصير جرذان في ليبيا يصير في ناموس. من انتم؟ من انتم؟ حنين ناموس. هو موزايك اهلا وسهلا، اريد ان اتدخل. يعني موزايك انا كمعمر القذافي عندي قريب السنة ونتصل بيكم وما تحصلتش عليكم، يعني شيء كبير. انا اريد ان اتدخل يعني ووصل صوتي في صندوق العجب، اريد ان اقول كلمة، اريد ان اكلم اعوان البلدية. يا اعوان البلدية ارجوكم، يا اعوان البلدية معمر القذافي ود الخيمة ود البادية بيكلمكم، ارجوكم عودوا للعمل، عودوا للعمل والزحف، ارجوكم عودوا للزحف واقبضوا على الجرذان، لانه البلاد صارت كلها ناموس وجرذان. ارجوكم يا اعوان البلدية امسكوا الجرذان وانا اعطيكم حقوق الهلوس. ونبي كذلك نوصل صوتي بكلمه ثانية، ارجوك يا موزايك هذه عداها ما تقصيهاش، ما دام تقولوا انتم ضد القصاء هذه عدوها كلمة معمر القذافي. وفي النهاية معمر ود الخيمة ود البادية اريد ان اقول كلمة كيف ما يقول المثل العربي الليبي اللي موزايك هيك واللي خطيك خطيك. شكرا.